عندي انستغرام، عندي شو الثاني؟ سناب شات. هي عندي سناب شات. احنا يوم خلقنا وحن بدو، الحين ما جينا البلاد الا تو قد يبنى عيالنا، وعادنا الحين احنا عايشين في البر الحمد لله، في البلاد وفي البر يعني زايد لينا. وقتي يوم كامل انا اقوم الصباح، يوم اقوم الصباح عندنا غنم نرضع الصخال هذا الصغار، نرضعهن مهاتن، وبعدين نرجع الصخال داخل ونطلع الغنم برا ونسوقهن الغنم برا في المضحى ياكلن في الحشيش، نعود للبيت نتقهوى ونعين من الله خير، وبعدين نسرح في الغنم. يوم تي الساعة 12 رجعنا للبيت مع الغنم، سوينا الطعام لهن وطعمناهن يوم الأول عاد طعام خفيف ما فيه طعام وايد، وعقب ندخلهن داخل الشبك ونسكر عليهن. هذا شغلنا الأول، وكذا الصباح كل الصباح كذي. قدرنا 20 سنة وإحنا في الحرب، أسبب العيال في الأشغال والعيال في المدارس، يعني وراح خلاص ما عاد يبون البر، يبون هلا تفرجه وها عند حلاله. هو الحين ما عاد حد في البر، انت حد في البر خلاص الحين ما عاد حد في البر، هلا كان يعني حاطين عزب، والحين احنا بين بر وبين حضر. في المدينة ما نقدر نروح للشغل نشتغل، بعدين نرجع للبيت، بعدين نروح لحلالنا داخل البر. يوم يجي في الليل رجعنا، أصبحنا الصبح رحنا لدواماتنا، ليل العصر روحنا لحلالنا نطعمه ونشوفه. تلفزيون شريناه عدنا في البر، تشوفين يوم حن في البر شرينا أول ما جاء التلفزيون شريناه في البر، وشرينا موتور صغير على البترون وقمنا نشغله ونطلع التلفزيون ونغسل الملابس على الغسالات، كل شيء موجود الأول شريناه وحن في البر. تلفون يا بعدين يوم يا بعدين خذناه بعد في البر. لا ما تعذبنا، ما تعذبون، هالبر كل شيء يعرفونه، كل شيء متعلمينه. الأول وش تعلمون؟ على السراي، ما تخبرين السراي؟ السراي ما أدري تعرفون السراي ولا فتيلة، أبو فتيلة نشخط الفتيلة يتعلمون عيالنا منه في السراي، فحين في البر. عنده شيء شيله، عنده شرشف يرشونه داخل الماء يتغطوا به لين يروح الحر. يوم يجي العصر ما عاد شيء حر، يروح حر. ذاك الحين ما في حر مثل الحين، الحين الحر يا زيادة، فيه نفط يشتغلون هذول هالكرينات وشغل كل شيء. الأول الجو مو بحار زين، الجو معتدل الأول. تحمم مسوي لنا درة، سوي ذرة من خياش ولا من لوح، تحممون ما موجود، وكل شيء موجود عنده الأول هالبر، كل شيء حياته حلوة بسيطة وحلوة. كل شيء تعلمنا البداوة، تعلمنا الحلال، تعلمنا الغنم، تعلمنا العرب، كل شيء تعلمناه في البداوة. حين ما جينا البلاد إلا كنا متعلمين كل شيء الحمد لله، يعني ما شيء صعب. الحيوان يعرف رعيه، يعني يتعاطف مع رعيه. الحين يوم بنجي شوفي الحين الغنم كيف بتسوي، يوم بتشوفني بتيني كله أجمل، والله الغنم والبن أجمل حيوان عندي. أول العرب غير، الحين بتروح القصيرك سويت له تليفون، ألو أنا بيك، ولا طرشت له مسج. لا الأول ما شيء مسج ولا شيء تليفونات، تين تدخلين بيت شعر مبني ما تدقين ولا شيء، هاد يا رفيقة سلام عليكم، حد في البيت يا أهل البيت، تين عند رفيقة تتقهوين وتسولفين. كان عندك غزلته، وإن كان عندك شيء سويته مع يوم يحل الغداء راح تركب غداها في بيتها. لا هلا لازم تليفون، لازم واتساب. حافظ ليش ما نحافظ؟ احنا الحين يا البدو محافظين على تراثنا، احنا الحين تبينا نخلي الغزل والسدو ما خلينا. شوفينا نسدي ونغزل ونحل بالناقة ونحل بالعنز ونخض السقاء، كل شيء نسوي، والحاضر محافظين على تراثهم. لا بروح للبر، ما أقدر، ما أصبر، لازم أشوف البر، لازم أشوف الحيوانات، لازم. راعي البر ما يخلي البر، ما يقدر. خلي الحين بعطي تروح البر يوم بتروحين.